علاش يا ولدي باغي تحمقني؟ علاش ما تبقاش تقول كنقول قول كنقول كنقول؟ وراهي اللي كنقول، ماشي اللي كنقول انا، قول اللي كيقولوا الناس. شنو كيقولوا الناس؟ الناس شنو كيقولوا؟ اش كيقولوا؟ كتقراو في المدرسة الحروف الهجائيه؟ كتقراوهم؟ اه، قريناهم. قريتو حرف الالف؟ كاين ياك؟ اه، كاين. وكاين حرف الاف؟ لا، ما كاينش. ماشي الاف اللي كنقول انا، الاف اللي كتقراو نتوما. شنو هو الحرف اللي ورا الفاء؟ حرف القاف. ايوا قولها، قولها بالاف. وشنو غنقول؟ شنو غنقول؟ قول صافي، ما تقول والو، ما تقول والو. اش هاد الغوات؟ اش هاد الصداع؟ اش كاين؟ كنشرح لولدك ما يبقاش يقول ديك نقول اللي كنقول انا، يولي يقول ديك قول الاخرى. صافي، انا نشرح ليه. انت يا ولدي، ماماك ما بغاتكش تبقى تقول ديك كول اللي كتقول هي، بقى تقول ديك كول اللي كنقولوا حنا الناس كاملين، فهمتي؟ اويلي، اش كدير؟ ما تقوليش ديك قول اللي كتقول انت، انا بغيت يقول ديك قول الاخرى. تعال ليكم دابا. ماما، كاين الفقاس، الفكاس، شنو نقول؟ فيا الزوع.